الخيام باتت ناطحات سحاب، والجمال انقلبت سيارات فارهة، فيما حاضرات الشرق اليوم خرابات. جمال وسيارات وناطحات سحاب، ما الذي يضحكك يا فهيم؟ أضحكنا معك. كلما شاهدت مقارنة بين حال دول الخليج في ماضي ما قبل النفط وحاضر ومستقبل ما بعده، ومقارنة ماضي هذه الدول التي لم تكن إلا قبائل متناثرة في الصحراء مع دول عربية أخرى كانت مهد حضارات المنطقة كمصر والعراق وبلاد الشام، لا أعلم هل أضحك أم أبكي. بإمكانك أن تبكي حزنا على حال البعض اليوم وتضحك فرحا لحال البعض الآخر، فواقع الحاضر هو كل ما يحسب، أما البكاء على الأطلال فلا يغني ولا يسمن من جوع. والله اشتقت لجدلكما الذي لا ينتهي. لدينا اليوم قصة جديدة بين متمرس بين أمجاد وحضارات الماضي، وآخر عالق برؤية أحادية لا تتسع إلا للحاضر. لا تبسط الأمر هكذا يا سليم، فالتاريخ المصحوب بحضارات ذات منبع فكري وثقافي هي الهوية الحقيقية لأي شعب، حتى وإن مر بانتكاسات راهنة، فالجذور الحضارية ستعود بأبنائها إلى القمة إن هوى بهم الحال يوما، أما مال النفط سينضب يوما فتعود الأمور إلى نصابها. وكأني بك تقول يا فهيم إن قبائل مثل تلك التي سكنت دول الخليج العربي كانت بلا حضارة. يا صديقي، هذه القبائل هي أول من حملت رسالة الإسلام إلى العالم من مهبط وحي الرسالة المحمدية في جزيرة العرب. يبدو أنك غرقت بالتاريخ أكثر من اللازم يا حكيم، إنما يتحدث فهيم عن التاريخ المعاصر. صحيح، ولكن بشكل جزئي، فقبل رسالة الإسلام كانت حضارات الآموريين والآراميين والكنعانيين والفينيقيين وحتى الرومان في بلاد الشام، والفراعنة ومن بعدهم في مصر، والسومريين والبابليين بالعراق، فشيدوا المدن والحاضرات والقصور والقلاع، حتى أنهم أخرجوا أول أبجدية للعالم من أوغاريت، في وقت كانت قبائل جزيرة العرب تغزو بعضها البعض، لولا أن جاء الإسلام فأصلح من حالهم. لكن معك حق يا سليم، أنا كنت أتحدث عن حقبة ما بعد خروج العثمانيين. أولاً، اتق الله بالتاريخ يا رجل، فمعظم حضارات البشر بدأت كقبائل تغزو وتنهب، ولك بأوروبا خير مثال، كما أن دول الخليج العربي كغيرها من بقاع الأرض مرت عليها حضارات وحضارات. فهل سمعت قبلا عن حضارات دلمون وثمود وعاد ومدين؟ وهل سمعت بمملكتي معين وسبأ؟ وثانيا، ماذا يفيدنا كل هذا التغني بأمجاد ماض لحضارات باتت اليوم بين أفشل دول الأرض؟ لا تقل لي من كان أجدادك، قل لي من أنت الآن. نعم، بغض النظر عن سجالكما، فإن ما يؤلم حقا اكتفاء أبناء هذا الجيل بسرد حكايات وقصص عن الماضي وعما صنعه أجداده من حضارة عريقة ومن عمران رائع يأخذ بالألباب، ويجلس كالسكران يهذي ويستعيد الذكريات فقط. لا تأخذ الحديث إلى حيث تريدان. هل نيتكما إقناعي أن دول الخليج تقدمت بفضل الثقافة والعلوم والطب والرياضيات، أم أنها وجدت نفسها في صحراء تسعل نفطا وتتجشأ غازا فباعته وبنت بثمنه القصور واشترت مما ينتجه الغرب؟ فأين الحضارة بالموضوع؟ طيب، وإن وافقتك وهذا ليس الحال، فلماذا لم تفعل بقية دول العرب الأمر نفسه؟ فسوريا مثلا تعوم على بحر من النفط، ناهيك عن باقي الثروات غير النفطية التي لا تمتلكها دول الخليج. إذن لماذا كل هذا الفقر والجوع والحروب والدمار والخراب؟ العراق أيضا لا يقل عن أي دولة خليجية بالثروات النفطية وغيرها، فأين العراق الآن؟ ولماذا كل هذا الفقر والجوع والتراجع؟ حتى لبنان التي كانت تلقب بباريس الشرق، أين حضارتها ومسارحها ودورها الثقافية؟ وفي المقلب الآخر انظر إلى دبي مثلا التي أنشأت بحق جنانا على الأرض، أو جدة بالمملكة العربية السعودية وباقي مدن دول جزيرة العرب. فهذا هو نجاح اليوم. ماذا يهمني إن كانت أوغاريت أقدم أبجدية في العالم، وجامعات الإمارات والسعودية والكويت والبحرين وقطر بين أفضل جامعات العالم اليوم، ولا تصنيف حتى لجامعات سوريا والعراق.
طبعا الجواب واضح. الفرق بين هذه الدول هو بين حكام نهبوا بلادهم وحاربوا شعوبهم، وآخرون خصصوا من بعض ثروات أوطانهم للتنمية والتطوير والتعليم واستطاعوا الاستثمار بأبناء وطنهم. أو ربما هناك دول هادنت الغرب وارتمت بأحضانه، ودول رفضت فانتهى حالها إلى ما هي عليه. ربما يا فهيم لم تسمع بأن سوريا محتلة من 4 دول على الأقل، على رأسها إيران التي تسيطر على العراق ولبنان أيضا، فعن أي ارتماء بأحضان الأجنبي تتحدث؟ إن فهيم برأيي يمثل شريحة من الشباب العربي عموما الذي يعيش بدول فقيرة جراء امتعاضها من واقعها الذي أصبح لا يطاق، ووجودها بواقع سياسي مزري واقتصادي مفلس واجتماعي مخرب، يتمنى أن يستيقظ ويقول الحمد لله أنني أحلم، لأنني ما زلت في عهد حضارات الأولين. لا أبدا يا سليم، فواقع أننا نحن المسلمون من حمل الحضارة أصلا للغرب يزيد مرارة الواقع، وأعلم أنه ليس بحلم، لكني أريد التمييز بين الحضارات الحقيقية التي تبنى على فكر وعلوم، وحضارات مال ونفط ستزول بزوال أسبابها. وبحسب ابن خلدون فكل دولة تقوم على العصبية والولاء للحاكم تبدأ بالظفر والانفراد بالمجد، ثم الفراغ والدعة، ثم طور القنوع والمسالمة، ثم الإسراف والتبذير، وصولا إلى الانهيار الحتمي. بينما هناك الحضارات التي تقوم على العلوم والفكر وستعود يوما للازدهار وإن جارت عليها أزمان. لقد جانبك الصواب مجددا، فابن خلدون تحدث عن حتمية مراحل عمران الدول وخرابها وربطها بكل أنواع الولاءات حتى وإن كان لدين ما، ولم يقصرها على الولاء للحاكم، كما أنه حتى إن كنت تستشهد بعالم كبير، إلا أن آلاف النظريات والأفكار والآراء والتجارب أتت من بعده لتنقض بعضا من فكره. أنا ما زلت لا أفهم لماذا تغضبون إن اعتز المرء بتراثه وأمجاده وافتخر وتباهى بها على العالمين بأن له تراثا عريقا ومجدا تليدا، فمن ليس له تاريخ أصيل وحضارة قديمة زاهرة كالشجرة التي اجتثت من جذورها. نعم هذا صحيح، لكن استعراض ذكريات الأيام الخوالي والاعتزاز بالأمجاد الغابرة والتذكير بأننا هزمنا الفرس يوما ومرغنا التراب بأنف الروم حينا، فما هذا إلا مسكن آلام لا يعالج الواقع المر. صحيح أن واقع معظم الشباب العربي المر هو ما وجدناه أمامنا ولم نختاره، وبرأيي أن ما علينا فهمه أن لنا في تاريخنا أمجادا وبطولات ومثلها من النكبات والهزائم والكربات، وليس مطلوبا منا اليوم التباكي، بل أخذ العبر من التاريخ والاستفادة من تجارب الآخرين والمرور إلى مرحلة الاستيقاظ والاستعداد عبر التركيز على التعليم في دول عربية كانت يوما منارات حضارية لتلحق بركب الدول التي أخذت بطريقها للتطور، حتى لا تنمو أمتنا نموا أعرج، فنجد بيننا دولا تتقدم تعليما وعمرانا وحضارة، ودولا تتناحر وتتحارب ويخرب أهلها حتى غرف نومهم. قبل أن ننهي النقاش لأنني مضطر للمغادرة، أريد أن أقول شيئا لفهيم منذ بداية النقاش ولم تتح لي الفرصة. هات ما عندك يا سليم، فختامها من عندك مسك. طيلة الحديث وفهيم يدافع عن التمسك بالحضارات البائدة، وأنا أتخيله كشاعر عربي قديم أمضى حياته ينشد أبيات الغرام بعشق محبوبته التي استيقظ يوما ليجدها في أحضان من استطاع دفع مهرها. خير كلامك ما قل ودل يا سليم.